الموضوع. نصيل المسجل ودخنا. تأمرني اغات صدقه لله. شنو السالفة؟ لا تباوعين بالمراية. بعد وين اباوع؟ وين اباوع؟ باوع على الطريق. باوع حياتي مباوع، انا عندي اربع عيون، وحده على الطريق وحده هنا. شلون يا الله هسه نندعم. فدوى قلبك ايش قد حلو انت. انت ايش قد فريفره؟ شنو فريفره؟ دمشي عني دمشي الله يخليك، وصليني. اغاتي عيوني. فدوى قلبك. سؤال. جواب. شو اسمك؟ انا دريد. عاشت الاسامي. دريد انت خاطب؟ لا مخطوب. واحب خطيبي. دريد شو تخلي عطر؟ خيسلين. وبالليل؟ جفيانكو. كانت عندك سيارة BM؟ اي عندي BM زعرة. بويا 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 شوف الحوت الحوت. عيني احترمي نفسك، يلا بقى على الطريق. هسه من يمك يا اخي. عيب شنو الاسلوب هذا؟ يا عيني تبي الله. اوف يا رب ايش قد السئلين. عيني ده طلعي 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 باوع على الشارع تدعمينه. هسه من يمك يا اخي. عيب شنو الاسلوب هذا؟ يا عيني تبي الله. عندك فيس؟ لا ما عندي. رقم تليفون عندك؟ خطيبتي ما تقبل. طصاد طصاد يا اخي طصاد مو طبيعي. ها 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 سالمين. مو يمك الموضوع حبيبي، خما ضجت. ايش يعني تطلعي بابا طلعي. سؤال حبيبي، انت ما بك اي لازمه، ليش ما تنزل احسن لك؟ انزل انزل.